السلام عليكم البنات، مرحبا بكم اليوم في عالم مروه الجزائرية. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم حصة جديدة ان شاء الله تعجبكم وتنال اعجابكم. ما تنسوليش غير j'aime، abonner، partager la vidéo au maximum. راني نشوف في وجهي نقص بزاف اليوم، راني دايرة نواظر، راني دايرة lunettes parce que vraiment كاني مع التليفون وكل شيء راني ننظر شوية من عيني. donc بغينا نبداو اليوم على بركة الله، نبغوا نساقوا ونضحكوا شوية parce que انا jamais لا عديتكم مشتركاتي، toujours عندكم صحاباتي ولا حباباتي. donc نبداو على بركة الله. جاني اليوم طلب من حبيبتي ام سيف الدين اللي يعرفوها كاع البنات في ال live. ام سيف الدين راهي حامل هي وريتا، وكاين بزاف بنات راهم حوامل، وقالوا لي مروه كيفاش نعتنوا بالبشره تاعنا اثناء الحمل. الحاجة الاولى اللي بغيت نقولها لكم البنات، ربي يعطيكم ان شاء الله ساعة سهلة. Donc راح نبدو على بركة الله. اثناء مرحلة الحمل وكاع نعرفوها باللي المراة تكون stressée بزاف، تكون قلقه بزاف، تكون عندها كي ضغوطات، تكون كارهه حياتها، تحس روحها عيانه، تحس روحها عندها الارهاق، تحس روحها باللي عندها طاقة سلبية بزاف، وهذاك الحر تاعها تروح تخرجه في من اللي تقع قدامها، في راجلها bien sûr. donc اليوم جيت نهضر لكم على كيفاش تكون عندك طاقة ايجابية malgré كي حامل. toujours ديري في راسك، قري قران، قري سورة مريم، وقري الادعية تاع الصباح، تاع ادعية الصباح وادعيه المساء، اذكار الصباح واذكار المساء. هذه راح تعطيك طاقة ايجابية في بيتك و même تاني امام الزوج تاعك. حبيبتي الزوج تاعك، parce que كتولي à chaque fois تنيرفي فيه و à chaque fois تخرجي les nerfs تاوعك فيه و à chaque fois يلقى كيما نقولوا خدوجة معصبة راسها وقعدت له في الدار ولابسه بدعية واسعة وال claquettes كبيرة، غادي يكره. هادي نقولها لكم البنات، شفتوا les immigrés، شفتوا القور، شفتوا بزاف ناس كيكونوا enceintes حاكمين la taille تاعهم، شعرهم ممشوط، les parfums، لابسين ال serré، يلبسوا البيجامات، يلبسوا normal. ما تضليش تتمشي وانتي عايه، انتي فشلانه، شعرها كم شعطط، لابسه claquettes كبيرة ولا claquettes تاع راجلك. لا حبيبتي، هذه راني نقولك فيها parce que la plupart des femmes في المجتمع الجزائري ولا المجتمع العربي ولا المجتمع المغربي عايشين هذه اللحظة. حبيبتي لازم ديري في راسك بلي راكي فرحانة، كنتي تحوسي على الانجاب، كنتي تحوسي ربي يرزقك بولد، عندك طاقة ايجابية كبيرة لانه ربي عز وجل رزقك بالذريه، رزقك بالذريه، رزقك بنعمه اللي الناس راهم يحوسوا عليها ليل ونهار وما لقاوهاش. فهمتيني حبيبتي؟ فرحي بالنعمة اللي عندك، عيشي اللحظة، لحظة الامومة، عيشي لحظة الحمل. حاجة الاولى كي ديريها حبيبتي كي تنوضي صباح، toujours شربي الماء على الريق، الماء على الخوا صباح مليح لك بزاف، يديجاجي لك السموم اللي يكونوا في الجسم تاعك ويبعد لك على الارهاق والتعب اللي يكون عندك الاول. هذه حاجة الاولى. ثانيا كي تنوضي مشطي شعرك، مشطي شعرك سرحيه، parce que une fois la femme كي تكون enceinte تكون كل يوم شعرها هكا مكبد وكلشي، ما راحش تعتني بشعرك. يعني كي تنوضي صباح مشطي شعرك، ديري الزيت ولا سيروم ولا مشطي شعرك، معليش ما تكوافيش، راني حاسه نعاونك باش تكوافي كلشي تاعي، غير بال lisseur جبدي ولا بالمشطه ولا مشطي شعرك، كديري les parfums، دوري نقي غير بشوية عليك، اكي عايه كلشي على بالنا كي عايه. ولكن كي يجي راجلك حبيبتي استقبليه بوجه بشوش، فرحي، ضحكي، زعقي معاه، malgré تكوني عيانه، بصح كي تولي ديري هادو les gestes راح تريحي نتيا نفسيا. هاكا ما تعيي راجلك، ما تعيي نتيا حبيبتي، parce que راه يشوف برا الشيرات كي راهم دايرين، الناس راهم يطيروا برا حبيبتي. هذه اللي بغيت نقولها لك، الناس راهم يطيروا برا. انت شا لازم لك ديري؟ لازم كي يجي راجلك يلقى مرته كيما نقولوا ملاقيته مع ولدها اللي راه في بطنها وفرحانه به وفرحانه بالحياة اللي راهي تعيشها دروك. هذا راح يطلع له ال moral بزاف. قبل ما تعتني بالبشره تاعك، قبل ما تعتني بالجسم تاعك، اعتني كيما نقولوا بالحياة الزوجية مع الزوج تاعك. هذه هي الصح. دروك نروحو نهضروا على البشرة. كي تكثري الماء بزاف، الماء مليح que ça soit ليك que ça soit le bébé. دروك الماء مليح للبشره تاعك، يقلع لك هذوك التجاعيد، يقلع لك هذوك التشققات، يرد لك البشرة تاعك ماشي ناشفة، هذا مليح. Donc concernant pour la peau، ال routine تاعك كيفاش غادي تولي ديري la peau تاعك، كيفاش غادي تعتني بها. هي زيت جوز الهند. appliquer زيت جوز الهند قبل ما ترقدي، ولا la crème hydratante قبل ما ترقدي. كاين la crème de nuit ديريها في الوجه تاعك، راح تعطيك انتعاش، راح تعطيك حيويه. تاني ماء الورد، ما تنسيش ماء الورد اللي يعطيك تفتح البشره. كاين النساء اللي يكونوا enceintes، تجي عليهم la grossesse، يولوا سمانات، يولوا بيضات، يولوا شابات بزاف، parce que des fois يقول لك جابت او قال راهي enceinte بشيره على بها زيانت. و des fois تكون مسكينه ça y est تدخل في واحد الحالة تولي زرقاء، تشيان، تنقص، تولي سليمه. donc حبيبتي انا نوصيك حنونتي، ديري la crème hydratante، ما غاديش تدي لك وقت بزاف، 5 دقائق وراكي درتيها. زيت جوز الهند مليح بزاف البشرة تاعك، والماء الورد ما تنسيش كي تنوضي صباح تصلي وتكملي صلاتك رشي ماء الورد مليح بزاف. donc نروحوا المرحلة الثانيه. حبيبتي الكرش ثم الكرش ثم الكرش، ما تخليش البطن تاعك يتشقق. كيفاش ما تخليش البطن تاعك يتشقق؟ toujours دهني بالزيت الزيتون. الزيت الزيتون مليح بزاف la peau تاعك، يعني يلم la peau تاعك، يشد la peau تاعك، parce que كما تزيد الكرش كما غادي يولي يزيدوا هذوك الخيوط البيضاء او الخطوط البيضاء. donc نتيا غادي تولي تدهني زيت زيتون، ولكن ما تكثري، زيت زيتون حامي، هذه اللي نفهموها. المشي ثم المشي. في la période الاولى، ال début الاول تاع la grossesse، ديري la marche، معليش غير في دارك وتمشي نص ساعة 3 fois par semaine، مليحة بزاف. 3 مرات في الاسبوع مليحة لك بزاف، مليحة لك ليك وال bébé تاني باش تنشطي له الدورة الدموية تاعها حبيبتي. et en plus مليحة لك ليك نتيا باش ان شاء الله كي تبغي تزيدي le col تاعك يكون محلول، يعني تزيدي بسهولة تامه. كاينه واحده ال youtubeuse جوريت او كارولين قالت لهم باللي المسك ما كانش اروع منه كي دخلت في الشهر الثامن. هذه نصيحة من عندي نعطيها لكم، وروحوا تفرجوا جوري تاني، نصيحة من عندي. قالت لكم كي تدخل الشهر الثامن تبدا دير المسك، دير bassine ولا تدخلي في baignoire، قيسي المسك، ديري المسك وديري المحامي وتدخلي، هذاك راح يساعدك بزاف في الولاده، يعني راح يفتح لك le col تاعك. donc ونزيدكم حاجة البنات، كي تتوحموا ما تتوحموش على حاجة تاع معجنات، ولا تتوحموا على حاجة تاع الشحم، ولا تتوحموا على حاجة تاع اللي تضر الصحة تاعكم. كلوا les fruits بزاف، كلوا les légumes بزاف، كلوا الخضروات والفواكه، ملاح بزاف ليكم حبيباتي، ملاح ليك انتي وملاح لل bébé، الخضروات والفواكه ملاح. ثاني حافظي على عدم زيادة في الوزن، parce que النساء كي يكونوا enceintes يبدو يقولك غير ناكل ناكل، انا راني ثقيلة ثقيله، ايا نكملها بالماكله. تكمليها بالماكله بصح غادي كي تزيدي غادي تحسي روحك راكي vraiment obèse. على بها راني نقول لك au lieu ما تروحي تاكلي حاجة اللي تكون مزيته وتكون معجنه وتكون فيها du sucre بزاف وفيها سكر، كولي، ماشي قلت ما تاكليش، ولكن كولي السكر بكمية معتبره، كولي les fruits ملاح، حتى الخضروات ملاح بزاف. ديري programme، حوسي في جوجل، حوسي على الخضروات اللي ملاح في فترة الحمل. كاين بزاف خضروات ملاح في فترة الحمل، خاصة الخضروات اللي فيهم الالياف. OK البنات، هذه هي النصيحة اللي نعطيها لكم. لازم ما ديروش كما نقولوا، ما تكونوش عشوائيين في مرحلة الحمل تاعكم، مرحلة حساسة بزاف ليك وال bébé، لازم تعتني بها بزاف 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 بزاف، لازم تحرصي عليها. et en plus لازم ديري نظام، ديري الشهر الاول شنو لازم تاكلي، الشهر الثاني شنو لازم تاكلي، حتى توصلي الشهر التاسع. مرحلة بالعناية قلت لكم حبيباتي، شربوا الماء بزاف مليح لكم، et ديروا زيت جوز الهند اللي مليح زعما ما يكلفش بزاف، ماء الورد مليح تاني ما يكلفش بزاف. والماسكات ان شاء الله غادي نولي نعطيكم كل خطره، نعطيكم les masques اللي ديروهم، les gommages اللي ديروهم مليح لكم للدورة الدمويه. هذه هي البنات. donc انا نقول لكم نخليكم على خير، الى الملتقى ان شاء الله مع فيديو جديد من عالم مروه الجزائريه. حاجة اللي بغيت نوصيها لكم حبيباتي، راني دايرة كامل مجهود على جالكم، ولكن ما تنسوليش الدعم والاشتراك. راكم عارفين ال signal داير فيه حاله في القناه، surtout البارح كي درت ال live vraiment زعفت، درت ال live معكم ضحكنا زعقنا et tout، après signalولي، donc je sais pas علاه. انا خليكم على خير، ما تنسوش j'aime، abonner، وكاع الطلبات لكم تكتبوهم لي ما نسيتهمش كامل، كاع راني دايرتهم في ورقه. ولكن طلبات كي تعطوني كيما هاك ونجم ندير لكم la vidéo تمتم، راني نبحث في جوجل ولا نبحث في les vidéos واحد اخرين ونجيب لكم كاع المعلومات بالدارجه. Donc انا خليكم على خير، الى الملتقى ان شاء الله، مع السلامه.